الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 ثم الوداع عن أبي بكر وعمر ثم الوداع عن أبي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم پیش حق مجدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. جن حجاج کرام کے پاس گلابی رنگ کے پنک کلر کے جن کے پاس ٹوکن ہے وہ پیچھے سے جانا پڑے گا آپ کو. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.